السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم اخواني؟ اتمنى يا رب تكونون بصحة وعافية. طبعا اليوم طالعين للصيد مثل ما تشوفون. صديقي حيدر احد المتابعين القناة حاب يطلع ويانا، ومالك صديق اللي دائما يطلع وياي. طبعا اليوم الحلقة مالتنا راح تكون هي صيد الفختي والطبان، وان شاء الله تعجبكم هاي الحلقة وابقوا ويانا. شباب احب اقول لكم فد ملاحظة. تعال حيدر يمي. طبعا نوع العتاد هذا اللي يستخدمه 36 غرام، النمرة رقم 3. هاي النمرة هي هاي افضل شيء للصيد اذا تريد تستخدمها للطاير او للنوشه، يعني للطاير كون مسافة قريبه مو بعيد. طبعا هاي البندقية مالتي اسمها كرال ارمز، تركي الصناعة مالتها. تاكل 5 فشق. الفشقه الاولى اذا للمبتدئين انا جاي احكي لغف 4 بهاي الشكل، وتلغف لها 4 تاكل 5. خلصوا سجاد. سجاد طيح استوى. سجاد؟ اها. والله ابو خير. هلا بالسيد، هلا. شنو هذا؟ هاي طبانه كبيرة. هاي شاكي. طبانه؟ طبانه هاي. اصلي والد. ها بشر بشر. ها بشر. عافية عافية. عاشت ايدك سيد. 4 طاير. العب. شباب طبعا اليوم انا ومالك طالعين. هذا اليوم الثاني انه اول يوم صدنا به وحبينا نكمل الحلقة انا ومالك. هذا اليوم الثاني انه طبعا عندنا تصوير قديم راح نضيفه التصوير هذا اليوم. وما شاء الله اكو طير هنا هواي متوجهين الى اني ومالك. مالك هسه انت شنو راح تصور لنا هذا الطير؟ ان شاء الله نصور منو هيك. يلا اريدك تصور كن شلون اطيح الطير، خلي يشوفوه شلون قدام العين. خوش؟ مستعد؟ مستعد. عافية عافية. احلى صيد لعيونكم. جيب السكينة. عافية عافية سجاد. بحر خويا بحر. يلا يلا طاحت بس وحده. يلا جمعنا بالغابة ولقينا طوبة مالك. لقيت طوبة. هسه نبدي نشوي الطير هذا اللي صدناه هذا اليوم. الحصيلة مال الصيد 5 حمامات. اول بداية نخلي الشاي، نخليه هنا على طرف الفحم على مود يهدر على راحته، ونبدي نرتب النار الفحم مالتنا ونخلي الطير. طبعا اول بداية شفت احد الاخوة اللي علقوا وقالوا ليش ما قصيت الرجلين مالته. طبعا هذا الطير من يستوي يصير حار ما نقدر نقلبه، فنخلي الرجلين مالته على مود نقدر نقلبهم.